نسوي مقلب بمحمد وبنين، اني وابو فطومه. بس ننتظر هسه. انتظر يتصل علينا. الو، اقول لك. قول. هذا عايد، انت هم خابرته؟ حاكي وياه شيء؟ لا والله. شو هذا؟ اقول له تجي؟ لا لا، اليوم يقول لا، بعد انا اصور بوحدي. انا ادري شنو القصه، شكو؟ والله ما ادري. يقول اصور بوحدي، بعد انا تعلمت للمونتاج وهاي. خير ان شاء الله. ايه، وهسه شلون؟ ما ادري والله. شلون هسه نخابره؟ شنو عود معناها؟ والله ما ادري. هسه شو نسوي؟ مو هو المشهد مالته مال الاسواق. يعني خابرك هو قال؟ ايه، هو خابرته بالواتساب من ساعه. ايه. يقول لي بعد انا ما دام عرفت وعلمتوني، بعد المن اجيكم انا واصور، وهيك يحكيها طق بطق. هسه لا لا. هو يحكي عادي وانت عباله بدون قصد. يعني هسه شنو معناته عود؟ ما ادري، هسه خلينا نشوف، خابره. ها؟ خليني خابره. قل له هذا الفقير نقول عليه. يقول له عادي، يقول له انت مشهد. اقول لك هذا الفقير وفقير وهاي، شنو القصه؟ والله ما اعرف. هسه شلون بس فهمني شلون؟ خليني خابره. شنو فرقه عن الجماعه اللي قلنا مصلحة شي؟ لك عيني، وين انت؟ بس خليني اسوي موبايل، هسه هذا صادق يقول ما اعرف، عقيل ما موجود. يلا جايك، بس ضوجنا، هذا ضوجنا حيل. ما هو احنا قاعد نجيبه عون يطلع لنا فرعون. شرب المقلب. ها لا حباب محمد، اقول لك احنا قاعد نجيبه عون يطلع لنا فرعون. تو قاعد. مبين ما شبعان نوم، لك عيني. عطشت.